Alors السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. هذا فيديو تتمة ديال الفيديوهات الاولين اللي هضرنا فيهم على الخدمة ديال ال commercial اللي بغى يولي commercial. دابا غادي نهضر على واحد le point اخر، هاد le point هذا ديال الواحد الا بغى يولي ملي كيخدم commercial وبغى يدير la prospection، الا بغى يمشي يخرج يقلب على les clients، شنو هما الطرق اللي خصو يدير، فين خصو يمشي، كيفاش خصو يمشي. هادشي كله غادي نحاول نهضر معكم ليه، نهضر فيه في هذا الفيديو ان شاء الله. Alors la prospection هي انك كتهز الكاتالوج ديالك ولا كتهز les produits، des échantillons ديالك، ولا كتهز carte visite وكتحاول تمشي كتقلب على ال client اللي كيبيع هذاك، اللي خدام في ديك l'activité ديالك. Alors la prospection كدار، اول حاجة كما قلت لك خاص يكون عندك des échantillons، تكون عندك carte visite ويكون عندك الكاتالوج. وكتمشي، une fois كتوصل عند ال client كتحاول، اول حاجة كتحاول تشوف le client. الا لقيتيه sur place كتحاول تشوفو واش مشغول ولا ما مشغولش. الا كان مشغول ماشي كتجي وكتوقف عليه كتبدا تبرزط فيه، السلام عليكم، انا كنجيكم من شركة فلانيه ولا انا شركة فلانيه. لا، الا جيتيه كان هو مبرزط soit في التليفون soit كيهضر مع الناس، مع خدامين معاه ولا مع des clients، ودخلتي وبرزطتيه، كنت تيقن انه غادي soit غادي يقمعك ولا غادي يسربكك، غادي ياخذ عندك كارت ويقول لك واخا غادي، لان حتى من الادب خاص الواحد حتى يسالي الهضرة ديالو عاد نقدروا نهضروا معاك. Donc ملي كتمشي كتلقى شي واحد كتشوفو بعدا واش مشغول ولا ما مشغولش، كتقدم راسك، السلام عليكم، معاك فلان فلاني، الشركة فلان فلانيه، كنديروا هذا ال produit هذا. صافي كتبدا تقدم. الا بان لك السيد intéressé راه غادي يبقى يتصنت لك، الا ما كانش intéressé راه غادي يقول لك اسمح لي، لا راه صافي راني عندي ولا هذا. هذه هي غادي نهضر معكم عليها، غادي نقول لكم شنو غادي ديروا في هذه الحالة ملي كيقول لك شي واحد راني عندي ولا راني ما محتاجش ولا هذا. انا غادي نحاول نشرحها ان شاء الله. Alors ملي كتوقف وكتدير présentation ديالك وديال le produit ديال الشركة، تما فين une fois كيعطيك الودان وكيبقى يتصنت لك، تما فين خصك تلعب اللعبه، تما فين خصك تبين داكشي اللي هضرنا عليه في الفيديو اللي قبل، انها تكون حافظ le produit techniquement، تكون عارف les clients، ال marché، تكون عارف les concurrents اللي كاينين، باش كتبقى انت غير كتهضر ديك الساعه، كتبقى تهضر و bien sûr كتهضر ماشي غير بحال كتعرض. هذه حاجة راه مهمه، ملي كتكون كتهضر ما خصكش تبقى غادي غير كتهضر وصافي، بحال كتعرض عليه داكشي اللي علموك في الشركة ولا اللي تعلمتيه كتمشي تحاول تقولوا ليه. لا، كتمشي كتحاول تجلس وكتبقى تهضر وانت كتشوف ليه في عينيه، كتحاول تشوف ليه في عينيه وكتقرا ليه في عينيه والسيد intéressé ولا ماشي intéressé. لان شحال من واحد راه ما كيكونش intéressé، انت ما كدير كتبقى تهضر، في الاخر كيقول لك واخا صافي شكرا سمح لي. Donc كتحاول تشوف هذاك في عينيه، كتقراها ليه في عينيه. ومع l'expérience، خذوها من عندي، مع l'expérience راه كتبدا تفهم بنادم غير من عينيه، غير من الشوفه ديالو كتعرف واش باغي يهضر معاك ولا ما باغيش يهضر معاك، واش باغي يتصنت لك ولا ما باغيش يتصنت لك، واش باغي يكمل معاك الهضرة ولا لا. هذه خذوها من عندي راه par expérience. ملي كتبدا تقدم في العلاقات مع ال client راه كتولي عندك هذه بلا ما تحس. Donc هادشي خاصكم ان شاء الله راه غتعلموه. انا ما كنقولش لكم هادشي راه من اللي كنقول لكم غتطبقوه، راه نقدر نقول لكم، ولكن راه كل واحد الطريقة ديالو، كل واحد الطريقة ديالو كيفاش غادي يخدم، كل واحد الطريقة ديالو كيفاش غادي عنده، كل واحد عنده ال style كيفاش كيهضر. كاين اللي مقبول، كاين اللي عنده ديك الضحكه، كاين اللي غير يقدر هادشي كله كيلعب دور. Donc كل واحد والقدرات اللي عطاه سيدي ربي كيفاش يهضر. ما بين الحوايج اللي كتبدا تهضر انك ماشي كتقدر تهضر غير في الخدمه، سلام حنا كنديروا هذا ولا لا، كتهضر ومرة مرة كتضحك وكتبدا تحاول تخلق معاه واحد الجو بحال الا كتكسبو، كتبدا تخلق واحد الجو ديال الثقه، كتهضر معاه في ال marché كيفاش داير، السوق كيفاش داير، واش محرك ما محركش، وانت شوف انا راه هذا ال produit هذا راه بعتو كنبيعو غير جارك، في المثال راه كنبيعو لجارك وكياخذوا من عندي هاد الناس اللي هنايا، وانا راه غنقدر نقترح عليك واحد ال produit يلاه دخلناه. وكتحاول تعطيه واحد الثقه، كتهضر معاه، تهضر معاه في ال marché ولا غير ال client اللي باغي تهضر معاه وباغي تبيع ليه في la prospection، ما عمرك تجبد ليه la crise، الوقت ناعسه، ولا يقول لك تدخل معاه في هذا الموضوع. ما عمرك تدخل مع ال client في هذا الموضوع ديال الوقت ناعسه. انت غادي تبيع ليه، ما يمكنش تجي تازمو اكثر، عارف هو الوقت مأزمه. Donc بلا ما تحاول تازمو وتزيد تكمل عليه، حاول انك تقول ليه voilà انا راه جاي، وكما قلت لك تخلق معاه واحد الجو ديال الثقه، تقول ليه بانك راك نتايا خدمتي في مع ال client وهذا، وانا راه وقعت لي واحد الحاجة مع واحد ال client كتضحك، بلا ما نسمي ليه جيرانو، بلا ما نسمي ليه هذا. وانت كتشوف une fois كتبدا تهضر معاه كتبدا تشوفو هو راه هو في ال discours ديالكم راه غيبدا يجبد بيناتكم هضره، راه هو غيبدا يهضر، راه غيبدا يعطيك هذوك les mots اللي كيعطيك ولا هذا. انت كتبدا تحاول تجر من عنده plus d'informations، كتحاول تجر ليه كيفاش مع من كان كيخدم، شنو هما الخدامين اللي فايت خادم قبل، شنو هما les produits اللي كان كيبيع ولا شنو هو اللي كان كيشري، مع من كان كيخدم، باش كتعرف انت كتبدا تجر، ما كتبقاش غير تعطيه l'information، كتولي تاخذ انت des informations، وهذوك les informations راه غيفيدوك soit مع des clients اخرين soit غيفيدوك معاه هو نيت. هذه راه نقطة مهمة انا كنحاول نركز لكم عليها. حاولوا ملي تكونوا في اول contact. حاولوا تاخذوا plus d'informations باش كتعرفوا ال besoin ديالو. Une fois تعرف ال besoin ديالو، سهلتي عليك واحد 50 ولا 60% ديال الخدمه، باش كتعرف من بعد اش من produit غتعطيه، كتعرف هذا. Donc هاد القضية هذه ديال كنقول لكم ديال la prospection، كيفاش تدور، تكون présentable، تكون لابس مزيان اول حاجه، ديما داك الضحكة في وجهك والاحترام، ما نبقاش نقز على ال client، ما نبقاش غير داوي السلام عليكم ونبقى، لا لا، شوية نتنفس مع راسي في الهضره، ما نبقاش غير الخلعة وديك stress وديك la pression ديال انني باغي نبيع. خاصك تخليها قبل ما توصل عند ال client، خاصك تخليها بعيده. ملي توصل عند ال client هضر معاه وانت منفس وانت مرخوف، كاع ما تحاول كاع ما تزير، فهمتي ولا لا؟ هادشي ما كاين. Donc وإلا قال لكم ال client، هذه النقطة الثانيه، بحال الا قال لك ال client لا راه ما محتاجش ولا راه عندي مع من كنخدم، حاول حتى هو تجر من عنده l'information، مع من اسيدي كتخدم، شكون هما les fournisseurs ديالك، شنو هما الثمنات، الا قدر يعطيك هذه المعلومة غادا تفيدك، شنو الثمنات اللي كتشري بهم، شنو هو هذا. هادشي كله راه غادي ينفعك. هاد النقاط اللي كنهضر لكم عليهم راه غادي ينفعكم. ما صافي، ماشي une fois يقول لك لا راه صافي ما بقيتش باغي، تقول ليه صافي بسلامه. لا، حاول تعاود ت relancer، حاول تعاود ترجع عنده، حاول مرة مرة عيط ليه، دوز عنده المحل ولا دوز عنده ال chantier، السلام عليكم، امدرا، بخير، خدامه الامور مع الناس الاخرين مزيان؟ بخير، الله يكمل بخير. لان كتقدر انت بعض المرات كتمشي كتلقاه هو صافي تصالح مع ذاك ال fournisseur ديالو. تما فين انت كتحاول تشدو وكتحاول كت marquer le point ديالك بانك راك toujours disponible. والتليفون bien sûr، ملي كتعطي التليفون ديالك في la prospection، كتعطيه لل client ولا كتعطيه لشي واحد كتخليه ليه، راه خصك تكون ديما joignable، ديما à l'écoute. يعيط لك شي واحد، راه كنت تيقن ان هاد الشيء راه كيجيب ثمار، كيجيب des fruits زوينين، راه كيرجع بالفايده، وال commercial راه ما كيضيعش وقته في هاد الشيء. هذا ما كان في هذا الفيديو، نتمنى نكون ما طولتش عليكم وعطيتكم نقاط اللي غادي يفيدوكم. وانا كما كنقول لكم ديما، انا موجود لاي اقتراح عندكم، اي موضوع بغيتو تناقشوه. ما تنساوش les likes، les commentaires زوينين، و partagez مع صحابكم، t'abonnaw في la chaîne. يلا، الله يعاونكم.